مقابلة أنا شخصياً ألهمتني وايد، وأتمنى أن تجارب المعماري بشار السالم قدرت تلهمكم أنتم بعد. وشوفوا الحين معانا شرح وافي لأحد مشاريعه. الديوان له توزيعة خاصة، تصميم معين، مساحات معينة غير موجودة. حبينا نشتق بالمشروع هذا فكرة الديوان الكويتي القديم، يعني الديوان الموجودة في شرق وجبلة اللي الحمد لله لا زالت موجودة، اللي فيها الحوش الكويتي القديم أو الحوش العربي اللي يسمونه، مكان الديوانية الرسمية، مكان الديوان الصغير. فصارت الفكرة تنبني على هالموضوع هذا، أنه يكون مبنى كويتي حديث. وطبعا مبنى كويتي او خليجي او حتى عربي حديث، الركيزه كلها تصير على الحوش. ركزنا على ان لازم الحوش اللي احنا حاليا فيه هو مركز التصميم، وهو اللي نحافظ عليه ومفتوح لفوق. التصميم بلش بالحوش، ومنها توزعت كل المساحات اللي بوريكم اياها الحين داخل. طبعا فكره الحوش، فكره الديوان هي الانضباط. فالانضباط بين في اللواوين اللي موجوده، الخطوط اللي ماشيه كمدخل كطلعه، هذه الشغلات الرسميه هي اللي سويناها تصميم رسمي. المواد طبعا مثل ما قلت، اذا كنا ماخذين شيء من البيئه كاستخدام، ما نقدر نقول والله بسوي بيت من طين مره ثانيه اللي هي الدواوين القديمه. فاستخدمنا الماده اللي تتناسب مع الجو مع الوقت. مع ان شوف المبنى هذا صار له اكثر من 5 سنوات، ما يبين عليه الزمن. فاللون البيج اللي هو الغباري اللي فيه على الاقل لون، حتى لو يصير عليه غبار ما يتوسخ، يستخدم. استخدمنا الحجر المصري هو الجلاله، وهو يعتبر من الريجن. استخدمناه في كل انحاء المشروع، من ارضيات، من حيطان، والحيطان توزعت بين حيطان خشنه مثل هذا اللي قاعد نشوفه الى حيطان ناعمه. فماده واحده هي اللي غطت على كل المشروع. شو موضوع البيبان المتكرره هنا قدام؟ البيبان هذه قصتها قصه عاد. احنا صحيح سوينا حوش عربي، لكن سويناه بطريقه ذكيه، ان لما نربط بين انا راح توضح بالمخطط بين المساحات اللي هي بين الديوان الرئيسي والديوان الصغير، في الليوان هذا اللي قاعد نشوفه وراي. ومن الليوان انا عندي الخارج اللي هو المنطقه الخارجيه. الفكره ان هذا الحوش اثناء وجود مناسبات اعراس وافراح وهذا، تفتح هذه الابواب كلها ويصير الفلو مال الناس داخل وبرا من كل الابواب. في اثناء اللي هو الديوان العادي الاسبوعي لا خلاص تتسكر، ويصير الباب الرئيسي هو الكنترول حق الديوانيه. اوكي بشار، انت معك مخطط، اشرح لي شنو اهميه هذا الممر؟ الممر هو مثل ما قلنا مساحه، في عندنا ليوان خارجي اللي كان مساحه موجود، اللي كانت فيه الابواب الحديد. الناس تدش هنا وقت الحفله. هذا الحوش اللي مساحه شفناه. فالممر هو الليوان، هو يعني اهم عنصر كويتي او عنصر خليجي موجود يربط بين المساحه اللي احنا فيها هذه الى المساحات الثانيه. فالليوان دائما في شيء اسمه رسميات، يعني دائما نشوفه فورمال. فحتى التلبيس الخاص في العمدان، هذا العمود الاصلي صغير مثلا، لبسناه اعطيناه الشكل اللي هو متر في متر، فاعطيته فخامه وهيبه. فلما ادش انتقل من هني الى القاعات الثانيه في هيبه. والارتفاع طبعا هني هم بعد مساعدني، يعني ما يصير انا ما يعقل ان احط لي عمود صغير وارتفاع عالي. نفس الشيء هي نسبه وتناسب. ودائما في كل التصاميم نحرص انه في بوينت اوف برسبكتيف. لاحظي لما تشوفين هناك في طوفه يصير فيها مجال ان الواحد يحط فيها لوحات، يحط فيها تحفه، يحط فيها، هم طبعا حطوا فيها صور قديمه للكويت. فهذه الفكره منها، انه لما طالع هناك ما اشوف باب، ما اشوف شيء، كل شيء مختفي، بس حائط واحد. دخلت عنصر الستايل المشربيه الخشب مع الاضاءه المخفيه اللي وراها. صح. كررتها بالسقف باكثر من مساحه. صح. شنو، هل كان في سبب؟ في شيء اسمه يونيتي. انا المشروع اللي لاحظته ماده واحده في كل المشروع، نفس الشيء الباترن ما نبي نكرر. عندي هذا ينطبق فوق بالسقف على الطوفه هذه في مساحات اخرى. وحتى يماشي لون الالمنيوم الخاص في البيت. فاحنا قلنا مادتين وشكلين، واحنا قلنا هندسيا انه يكون كل شيء مربعات. فهذه الفكره انها تكون بسيطه،
ما حبينا نطلع له ستايلايز على قولتهم، ما فيها ستايل معين انه يربطني باكر. لو احط قطعه، لو احط لي مثل ما حط الجماعه بوم ولا صوره ولا شيء، ما اتقيد. حلو، السقف العالي عطى المكان فخامه، الاضاءه مدروسه على الحجر، والاضاءه المخفيه عطت المكان حتى دفى رغم انه مساحه عاليه. وهذه كانت جولة خاصة لأحد مشاريع المعماري بشار اللي عكست قدرته في تحويل عناصر مهمة بالعمارة الكويتية بشكل حديث.